السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة الجافا. الجزء السابق كنا شفنا يعني كيفاش خدمنا بلي دات والتايم. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نخدمو بالهاش ماب. فسبق وشفنا من قبل كيفاش خدمنا يعني بالاراي ديست اللي شفنا فيها كان ستوكيو يعني دي دوني واللي ممكن اننا يعني نريكوبيريوهم بالاندكس ديالهم. فالهاش ماب هي نفس الشيء، ولكن هي كتمكنك من انك دير يعني ستوكي دي دوني بالكي وبالفالور ديالهم، يعني المعلومه ولا القيمه كيكون عندها واحد الكلي وواحد لا فالور بحال لي زوبجي. لا سبق لك خدمتي في جافا سكريبت بهادي، فالوبجي نفس الشيء. فبالنسبه للهاش ماب فكتكون بهذه الطريقه هذه، كنديكلاري فهي عباره على كلاس هاش ماب. ما تنساش دير الامبورت الفوق وغنعطيوها شي سميه مثلا cities. كنكريي لوبجي من لا كلاس هاش ماب. بعد ما كنكريي لوبجي من لا كلاس هاش ماب فنسيت حقا ما عطيتش التيب اللي غادي تاخد، حتى هي بحال الاراي ليست اللي شفنا، فغير هي كتاخد يعني جوج ديال لي تيب اللي هو الكلي ولا فالور ديالو. فمثلا هنايا نفس الشيء غادي يبقى اللي هو string. هي string. فغادي نجي لهنايا دابا انا ديكلاريت يعني الهاش ماب ديالي اللي سميتها cities. فغادي نجي غادي نزيد فيها لي دوني. باش نزيد لي دوني فعندي واحد الميثود اللي سميتها put. هاد put كيف كتشوف هنايا كتاخد string k و string value. فبالنسبه للكلاي مثلا غنديرو مروكو ولا ماروك، غنعطيو شي مدينه كما كانت رابا مثلا. فدابا الكلاي غادي يكون هو ماروك والقيمه هي رابا. فغادي نكوبي هادشي، عندي قلنا ماروك، غادي نزيدو شي مدينه اخرى زعما. فعندنا ماروك، غادي نزيدو شي حاجه اخرى فرنسا، نديرو باري. اسباني مدريد. المانيا ولا شي حاجه المانيا برلين ولا برلين. فدابا غادي الا بغينا نافيشيو داكشي اللي عندنا في الهاش ماب غنقول system.out.print الان وغادي نقول cities. فدابا الا جيت اكزيكوتيت عندي هنايا فكيف كتشوف فهي عندي على شكل بحال تقول الاوبجي ديال الجافا سكريبت الا سبقت خدمتي به، غير هو كاين هنا الفرق كاين الايغال. فكان عندي المانيا فيها برلين، ماروك، فرنسا واسبانيا. فإلا بغيت مثلا نريكوبيري غير واحد لا فالور من هاد يعني من هاد القيم اللي عندي، فشفنا في الاراي ليست كنخدمو بالاندكس، فهنا كنخدمو بالكلي. فداك الشيء علاش حنا عطينا هاد لي كلي هادو في الاول، هادو كاملين لي كلي وهادو كاملين لي فالور. فإلا بغينا مثلا نريكوبيريو اسباني، كلي اسباني فخصو يعطيني كقيمه مدريد. فإلا اكزيكوتينا غيعطينا مدريد. فهذا بالنسبه لا ريكوبيراسيون ديال لي كلي. ممكن انك تجرب بالنسبه لي كلي الاخرين. الا بغيت مثلا نسوبريمي، فمثلا بغينا نسوبريميو كاينه واحد الميثود سميتها ريموف. هاد ريموف هادي حتى هي كتاخد الكلي. مثلا غادي نعطيو مثلا فرنسا هي اللي نسوبريميوها. فهنايا ما غاديش نحتاجو نديرو السيستم، خصنا بعدا نسوبريميو عاد نافيشيو. من بعد ما نسوبريمي عاد غادي ندير لافيشاج سيتيز. فإلا جيت دابا اكزيكوتيت فبقاو عندي غير ثلاثه اللي هما الماني ماروك واسباني. ففرنسا سوبريمات. الا بغيت نمسح كلشي كاع
فغادي نديرو كلير هكذا، كندير كلير كنمسح كاع لي فالور اللي عندي في الهاش ماب. كاين هاد الميثود هادي اللي هي كلير، فإلا اكزيكوتينا غيعطينا ايرور، حيت ملي غادي يعطينا ماشي ايرور وانما غيعطينا اوبجي خاوي حيت خويناها. هادي بالنسبه لكلير. كاين الا بغيت نعرف لا طاي ديال الهاش ماب ديالي، فبالنسبه لهاد الهاش ماب فعقل عليهم حيت راه كنخدمو بهم بزاف، فعقل عليهم باش الا درت شي دوره في اندرويد راه ما غاديش نشرح فيها الجافا حيت راني باغي ندير شي دوره فيعطيني 4 هنايا. باغي ندير شي دوره في اندرويد يعني باش نصاوبو لي زابليكاسيون، راه ديجا تيليشارجيت اندرويد و انستاليتو عندي هنا حيت ما كانش عندي من قبل. الا درتها غادي ما غاديش نشرح الجافا لانه راه الدوره كاينه، داك الساعات اللي ما عارفش يجي لهنايا. فهاد الهاش ماب والارراي ليست راه كنخدمو بهم بزاف، فعقل عليهم وراه غادي تخدم بهم حتى انت، يعني ماشي غير الا تبعتيني انا، ولكن الا كنتي كتخدم على شي بروجي ديالك راه ضروري ما غادي تحتاج الهاش ماب. وإلا بغيت نافيشي لي فالور ديالي كاملين فغادي نخدم فور ايتش كيف شفنا من قبل، فكنقول فور وكنعطي تيب ديال الاخر ديال القيمه ولا ديال الكلاي ولا القيمه اللي غنريكوبيري اللي هي السيتي. غير هنايا الفرق اللي كاين هو انه كاين جوج ديال الحالات، سواء نافيشيو يعني غير لي كلي اللي هما هادو اولا نافيشيو غير لي فالور. فبالنسبه لي كلي كنريكوبيريوهم ب سيتيز. كاين واحد الميثود اللي سميتها كي سيت، فهاد كي سيت كنخدم بها فقط الا بغيت نافيشي يعني كيف قلنا غير لي كلي، يعني ما نافيشيش لي فالور. فغادي نديرو هنايا سيتي، فإلا جينا درنا اكزيكوتينا فغيعطيني غير لي كلي اللي هما الماني، ماروك، فرنسا، اسباني كيف كتشوف هنايا. كاين ايضا الا بغيت نافيشي كيف قلنا يعني غير لي فالور فغادي نخدم فاليوز. هذا هو دابا الفرق اللي كاين ما بين الا بغيت نافيشي لي كلي ونافيشي فقط لي فالور. فدابا كيف كتشوف عطاني برلين، رابا، باري ومدريد. هذا بالنسبه الكسميتو الكلي و لي فالور. وإلا بغيت نافيشيهم بجوج بهم يعني في ضربه وحده فغادي ندير هنايا كي سيت هكذا، يعني كنريكوبيري اول حاجه لي كلي وغادي نجي لهنايا وغادي نقول cities بوان جيت، حيت راه شفنا من قبل جيت كتاخد الكلي، وانا هذا هو الكلي اللي عندي. غادي نجي هاد الكلي اللي عندي هنا هاد السيتي غادي نعطيه لهنايا الجيت. فدابا كنخدم بالهاش ماب سيتيز وكنعطيها الكلي اللي هو هذا. فانا عندي كل كلي غادي يكون هنايا. فإلا جينا ودرنا الران فغادي يعطينا برلين، رابا، باري، مدريد، يعني كنافيشي. فنقدروا نزيدو الكلي هنايا مثلا نديرو هكذا، نديرو كي، نديرو بلاس، وهنايا غادي لا ماشي بلاس، هنايا هنا دو بوان وهنايا بلاس سيتي. بالنسبه للسيتي هي الكلي، وهنايا عاوتاني غادي نديرو فاليو يعني القيمه ديالها، وعاد غادي نجيو نكونكاتينيو كلشي هنا. فعندي الكلي اللي هو السيتي وعندي الفاليو اللي هي كنريكوبيريها من الهاش ماب. فإلا اكزيكوتيت عطاني كي الماني، فاليو برلين، كي ماروك، رابا، كي هادي كي هادي كي هادي. وممكن انك يعني كيف قلنا راني سبق وهضرت عليها حتى في كيسميتو في الارراي ليست، ممكن تستوكي يعني ماشي غير تيب واحد، تقدر تستوكي دو تيب. مثلا الكلي يكون عندك سترينغ ولا فالور انتيجر، نفس الشيء هنايا تقدر تجي باش كتحدد لو تيب ديالها. فمثلا هنايا نقدروا نديرو مثلا عندنا واحد ديال لي نوت ولا هادي الصمادي
وهنايا غتكون الكلي غيكون مثلا الصمادي لا نوت ديالو. هنايا احمدي، فانا هادو ما كنعرف فيهم حتى شي واحد، غير كيجيوني لبالي كنحطهم. وهنايا العلوي نعطيو مثلا واحد النوط. غنجيو لهنا نديرو مثلا اكرم. هنايا غادي نعطيو النوط، النوط ديالو مثلا 12 صافي. غادي نجيو نيكزيكوتيو بنفس الطريقه كنافيشيو، حيت لي كلي راه غيبقاو هما و لي الفاليوز غيبقاو هما. فعندي احمدي تقدر هنايا بلا تسمى باش ميبقاوش ملاصقين، نزيدو واحد لاسباس هنا وغادي نديرو الران. فدابا كيف كتشوف فعندي الكي احمدي الفالور ديالو ولا الفاليو ولا لا نوت 14، عندي الكي علوي 17 وهي ماشيه. فغادي نوقف هنايا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع لي فيشي ولا الفايلز في الجافا، نشوفو كيفاش نزيدو فيشي، كيفاش نكتبو فيه، وكيفاش نريكوبيريو لي دوني من داك الفيشي.